في الشقه كده. انا اللي عملت لك حمام سباحه في الاوضه بتاعتك اهو. انا عايزه خدس. خدش يلا. اوعي تغرقي بس، اوعي تغرقي. بصي الميه، بصي. قومي يلا اطلعي عشان ما تغرقيش. اطلعي هتغرقي. مش كتير كده. بابا ده ايه ده ايه؟ اللي في كتفنا ده. اللي في كتفك ده؟ ده نمر. لا ده قطه. قطة ايه نمر؟ ده قطه يا بنتي بصي هو شكله عامل ازاي؟ ده النمر. بصي هو بياكل وممكن يعض ايدك اصلا. خلي بصي كان يعضني. احسن. طب يا رب اللي عندك يعضك يا رب يا كارما. هعمل لكم سحر ولو عجبكم تسقفوا لي عليه. ماشي. دي ايه دي؟ بيبس. ايه؟ بيبس. بص اللي انا عامل اهو بيبس اهي. ايوه ماشي. البيبس ده ينفع يتحول ميه؟ لا طبعا. طب لو حولته هتدوني كام؟ 5 جنيه. 5 جنيه انت كمان؟ اه خلاص انا موافق بال5 جنيه من كل واحده فيكم. هرجعها جامد قوي كده، ولما ارجعها جامد قوي هتتحول لميه. جاهزين؟ ما ينفعش. ما تقوليش ما ينفعش. شوفي واتفرجي وتسقفي في الاخر. ماشي يلا. وريني. ايه ده؟ اهي. ايه ده؟ شفتي؟ بجد؟ اهي بقت ميه اهي. لا وريني. اهي. انت حطيت فيها حاجات؟ جبت لكم هديه. ايه انتوا عارفين ايه ده اصلا؟ ايه ده؟ ده كاندي. انا عارفه. ايه؟ كاندي. شاطره يا كوكي. ايه ده؟ كاندي. ايه؟ كاندي. ايه؟ كاندي. خلاص بقى ندوقه بقى. خلاص كاندي. انت هات كاندي. انت عايزه ايه؟ انا عايزه دي. خدي السنان. بصوا السنان. بصوا هعمل لكم سحر. سناني ايه؟ انت يا كوكي تاخدي ايه يا كوكي؟ استنى. خدي البتاع السودا المعفنه. لا مش بحبها. لا كليها دي. لا كلها النبي عشان خاطر. النبي عشان خاطر. امسكي كده عشان خاطر. هلعبكم لعبه. جاهزين؟ جاهزين. واحده فيكم تختار ايدي اليمين وواحده تختار ايدي الشمال. انا اليمين. انت اليمين؟ انا الشمال. اليمين اهي. كوكي. الشمال صباح. ايه؟ ليه ده انت اللي اخترتي ايدي اليمين؟ يا بنتي دي اللعبه. جبت لكم اللعبه اللي كان نفسكم فيها. شفتوا بقى عشان قلت لي نفسي فيها جبتها لكم. ايوه. بس انا نشوفها بتشتغل ازاي. ايوه شغاله. انا بعرف اشغلها. بصوا هي بقى ايه. ايه ده؟ بابا تاخد حاجه حلوه؟ لا انا مش بحب الحاجات الحلوه دي. لا بص. ايه؟ بص. ايه في ايه؟ بص. ايه ده؟ بص السنان كمان. اشكال وحشه. اسنان؟ ايه القرف ده؟ اسنان ايه دي؟ مش عايز. بص يا جدع انا جبت ايه؟ ده ايه ده؟ رشه تلج. رش تلج؟ جربه. انت بترش التلج؟ هيشتغل. يعني ايه هدوس عليها تشتغل؟ لا هي هتدوس على الزرار ده. هدوس على البتاع دي كده يعني؟ تشتغل ازاي بقى؟ ايه ده القرف ده؟ ايه ده؟ انتوا مين؟ احنا ولاد. ولادي؟ لا انا ما عنديش ولاد، انا عندي بنات. استنى. ايه؟ عارف الراجل اللي تحت؟ نزلنا جبنا منه البنة سحرية. جبناها انا وكارما بقينا كده. لا بقيتوا كده ايه يعني؟ انتوا بقينا ولاد. اتحولتوا كده يعني؟ طب وانت بقى اسمك ايه دلوقتي؟ انا اسمي حمبوزة. حمبوزه؟ ايوه. وانت اسمك ايه طيب؟ ياسينة؟ ايه ياسينة ده؟ قصدك ياسين؟ لا معلش رجعوا اللي بنا تاني ورجعوا لي تاني. لا احنا كده احلى. لا ارجعوا لي. انا عايز بناتي تاني. لا احنا كده احلى. انا عايز جوكا وكارما. لا احنا كده احلى برضه. انا جايب لك جوكا وكارما. لا مش عايزه.